يعطيكم العافية زميلكم تاير محسن، راح يكون معكم شرح مادة الميكانيكال فنتريتر. المادة مش صعبة ولا هي سهلة، يعني نقول متوسطة. آم، راح يكون الشرح التركيز الكبير على الكناليكال، راح يكون في شوية نظري بس قليلة جدا بالنسبة للكناليكال. آم، ليش بدي هذا الاشي؟ انا بدي الكل بالتدريب الثالث ضل تدريبين، الثالث والرابع. الثالث لازم الكل يكون ماسك مرضى على فنتليتر ويعرف يضبط عليهم، ويقلب مودات ويقرا البارامتر الموجودة فيهم كامل. عشان التدريب الرابع عليه يكون خبرة بس، مش انه يبلش يتدرب. اللي راح اسويه انا، مش راح اوقف على البارتين الثلاث هذول، لا. كل ما ينزل ابحاث جديدة، مقالات جديدة عن الفنتليتر، الشغلات المتعلقة فيها، راح ابعث لك اياها على القناة. تمام. آه بالتدريبات، كل ما انزل على تدريب مش راح يصير فيه زي ما صار بالبشير. بالعكس، راح ارجع ايام المدينة. كل تدريب بنزل عليه، البيشنت يلي بستلمه راح اصير من بارامتر، من سيتنج، من مود، من كيسو، عرض لك اياه شو الاخطاء الموجوده، شو ممكن نعدل منها، شو الاخطاء اللي ممكن تصير لقدام. تمام عليه وبس. ويلا خلينا نبلش بيها. نبلش اول اشي، نحكي عن شو؟ نحكي عن الانترودكشن. طيب، ليش سموه ميكانيكال فنتيليتر ما سموه ميكانيكال ريسبيريتر؟ لانه الريسبيريتر بده جاز اكسشينج، والجاز اكسشينج بده ديفيوجن وفنتيليشن. طيب، والفنتيليشن اللي يصير لازم يكون عندي ميكانيكال موفمنت وبرشر ديفرنس، وهذا الاشي بيحققه من ميكانيكال فنتيليتر. تمام. طيب الديفيوجن بقدرش احققه من ميكانيكال فنتيليتر، لانه لا يصير بده موليكولار موفمنت وكونتريشن ديفرنس. هذول ما راح يقدر يحققهم من ميكانيكال فنتيليتر، بس راح يحققهم من ريسبيريتر. تمام تمام. بس هاي هيك على السريع يعني. طيب، ساعة نيجي للإشي الثاني، النورمال فيسيولوجي ان لانج، وهي نفسها مبدأ عمل الايرون لانج. كيف كانت؟ كان يبلشوا بالفوليوم، فوليوم تشينج. الفوليوم تشينج هذا بيعمل لي بريشر ديفرنس، البريشر ديفرنس نتيجته بيعمل لي جاز فلو. طيب، ليش حكيت هذا الاشي؟ لانه هذا المبدأ مش مبدأ الميكانيكال فنتليتر. عشان احكي لكم قصته. اجت قصة الميكانيكال فنتليتر من دكتور تخدير. صارت القصة بال 1955. دكتور تخدير قاعد مشتغل مع مريض نيمونيا، طبعا على ايرون لانج. الايرون لانج مش راح تفيد بحالات النيمونيا. طبعا لاحظ انه حالة المريض قاعد بتسوء يوم عن يوم. اجى دكتور التخدير وهو قاعد بيعمل سكشننج للمريض، شاف التريكيا، قال ليش ما نحط تيوب فيها؟ والله، واجى حط تيوب، دخل هالتيوب فيها، عمل اول عملية انتوبيشن صارت. طيب الميكانيكال فنتلتر شو اللي كانت؟ طيب، ذاكرين؟ هسه بحكي لكم. اللي كان يحضر افلام قديمة، او ذاكرين توم وجيري النفاخ هذا هو الميكانيكال فنتلتر كان، بس اللي كان مميز فيه كان فيه فتحات خارجية. طيب، شو اللي عمل بهذا الاشي؟ غير كل مبدأ الايرولانج. بلش لي قال لي نتيجة هذا الاشي، اول اشي عمل لي بريشر ديفرنس، البريشر ديفرنس عمل لي جاز فلو، الجاز فلو عمل لي فوليوم تشينج. بس شايفين ما بسط قصته محلاها؟ طيب، نيجي هالساعة على شوية برشرات بدنا نعرفهم. شو هم هذول البرشرات؟ بالانتراثوراسيك برشر انا مهم اعرف اثنين: البرشر ديفرنس والالفولاير برشر. برشر ديفرنس والالفولاير برشر والبلورا برشر.
ليش البلورا برشر؟ البلورا برشر عشان هي تمنعني من انه يصير كولابس، صح؟ حطوا لي الديد سبيس كمان على جنب. طيب اذا صار كولابس او اذا قيمتها زادت، طبعا هي قيمتها -5. اذا زادت، شو يعني قصدي بزادت؟ يعني وصلت -3 -2 -1 0، شو اللي راح يصير عندي؟ راح يصير عندي كولابس، هاي اول شيء. وراح يصير عندي بعض الديزيز مثل النيموثراكس والبلورال افيوجن، صح؟ صح. طيب كيف اعالجهم؟ رجع النيجاتيف بريشر. طيب هل الميكانيكال فنتليتر بحقق هذا الاشي؟ لا، بيعالجش هاي المشكلة. تمام؟ تمام. فلهيك بنضطر ان شو نساوي؟ ان نحتاج لتشست تيوب. طيب نروح على البي اف تي. شو بيهمني من البي اف تي؟ الاف ار سي. ليش الاف ار سي؟ لانها بتلعب دور كبير في الجاز اكسشينج. كيف تلعب دور كبير بالجاز اكسشينج؟ طيب حنفتح لكم على الرسمه اللي بعدها افرجيكم كيف. هاي الاف ار سي، هذا الخط الاحمر، تمام. طيب شو هاي؟ هاي البيب في الميكانيكال فنتليتر. فالبيب تاثيرها بكون على الاف ار سي، والاف ار سي هي اكثر اشي تكون كافيه للتاثير بالجاز اكسشينج. تمام تمام. طيب عشان هيك البيب بنحطه من الريسبيريشن مش من الفنتيليشن، صح؟ صح. طيب ليش حكيت عن لوب سلو؟ عشان شغله واحده، طبعا فكوا لي السيرفس تنشن، انا بدي الراديوس. الراديوس كل ما قل كل ما زاد البرشر اللي فيه، معناته بده برشر عالي ليقدر يفتحه. بس هذا اللي بدي اياه. بس بدك دائما تنتبه انه في الفولايات نورمال الفولاي راديوس كبير، انه ما عملهاش ترومها بس. تمام. طيب نيجي هالساعة على الكومبليانس والريزيستنت. طيب نيجي هالساعة على الكومبليانس والريزيستنت. شو اللي بدي اعرفه من الكومبليانس؟ نبلش بالكومبليانس. الكومبليانس دائما قلنا بنقدر نمثل علاقتها عن طريق شو؟ دلتا برشر، علاقتها ما بين البرشر والفوليوم، وقانونها دلتا برشر دلتا فوليوم سوري على دلتا برشر، صح؟ صح. قانونها دلتا فوليوم على دلتا برشر، واقدر امثلها بعلاقة مع الفوليوم والبرشر. طيب انا شو اللي بيهمني فيها؟ شايفين الرسمة هاي؟ بدنا نحفظها كوبي بيست. هاي النورمال كومبليانس كثير مهم، لازم نحفظها. راح قدام نحكي عنها بتفاصيل ادق. بالبي في تول، بالبرشر فوليوم كير لوب. تمام تمام. طيب بس هيك نمسح. طيب شايفين بداية اللوب؟ هذا هو ريسيرف فوليوم، يعني هذا تحت وهذا كامل هو ريسيرف فوليوم. طيب من هون لهون شو هاي؟ الاف ار سي. طيب التوتال لاين كاباسيتي كامل، هي من النقطة هاي للنقطة اللي تحت لهون. تمام تمام لحد الآن. طيب ليش حكيت هذا الاشي؟ نيجي على المثال لنفهم اكثر. patient severe ARDS infant برشر مود على برشر 30 وبيب 5. احنا بنعرف دايما ال ARDS بدهم بيب عالي. طيب اذا ما تحسن المريض وروح زودت بالبرشر، وين انا بلعب؟ انا بلعب بالريسيرف فوليوم. اذا رحت العب بالبيب
رحت زودت بيب او قللت بيه، وين بلعب؟ بلعب بالاف ار سي بس. هذول هم. طيب نيجي لشي ثاني كمان. شايفين هاي الدائرة؟ هاي اللنج كولابس اسمها لها هاي اللنج كولابس. بتبلش من هون وهيك. طيب اذا صارت عندي رسمة الكومبليانس هيك، هاي معناته لانج كولابس. تمام. هاي غششناكم بشغله تسبيقة. طيب طبعا في عوامل ثانية بتحدد لي طيب نيجي نروح على الريزيستنت. شو اللي بدي اعرفه من الريزيستنت؟ النورمال ريزيستنت في عدم وجود التيوب بحالة النون انتوبيشن من 2.5 ل 5. طيب بحالة الانتوبيشن من 5 ل 10. طيب شو اللي بيأثر على الريزيستنت؟ اول شيء سايز التيوب، وكل ما قل سايز التيوب كل ما زاد لي من الريزيستنت. صح؟ صح. طيب نيجي على الاشي الثاني هو الاتش ام اي كمان. طيب الاشي الثالث هو الاكسبيراتوري فالف او ميكانيكال فنتيليتر. شو الاكسبيراتوري فالف؟ ذاكرين الفلتر تبع الاكسبيراتوري؟ هذا هو اللي قصدي عنه بس. طيب نيجي هسه نحكي عن السيباب بس هيك شوية. هاي ذكروا لي اياها، راح نشرح بتفاصيل ادق بالمودات. السيباب بستخدمها مع النون انفيزيف، بستخدموش مع الانفيزيف. ليش؟ لانه بالانفيزيف في تيوب، فعندي ريزيستنت عالية بس. تمام. تمام. الباراميتر هم مقسمين لثلاثة اقسام: ventilation, oxygenation, synchronization. الفنتيليشن هم التايتل فوليوم والريسبيريتي والاي ريشيو والبريشر كنترول. الاكسجينيشن هم الاف اي او 2 والبيب. السynchronization هم البيشنت تريجر، البريشر ريمين، الفلو سايكل. شو قصدي بالاكسجينيشن فنتيليشن؟ يعني اللي مسؤول عن الاكسجينيشن. انا بدي اعدي الاكسجين للمريض، بروح العب بالاف اي 2 والبيب. بدي العب بالفنتيليشن، بروح بلعب بوحده من هذول. تمام. تمام. نيجي هسه نشرح الباراميتر تفاصيل ادق. هيك عندي اول اشي البيك برشر، البيك انسبيراتوري برشر. شو ماله هاد؟ هو الهايست برشر اللي بولده الفنتيليتر لما بدخل الهواء في الانسبيريشن. اعلى ضغط بولده الجهاز في الانسبيريشن بس. طيب شو بفيدني هذا الاشي؟ بقيس البرشر في الاير واي قبل ما يصل للالفولاي. بقيس البرشر في الاير واي قبل ما يصل للالفولاي. كمان نحكي اشي ادق كمان. طيب اذا زاد شو بيعمل لي هون؟ او متى بيرتفع؟ لما بكون في سكريشن، لما بكون في عندي برونكوسبازم، او عندي التيوب منحني يعني مطعوج، او في بلوكت. المريض بتنفس، البيشنت ماله بتنفس عكس الجهاز او ضد الجهاز. كيف يعني بتنفس ضد الميكانيكال فنتليتر؟ هاي رسمة الفلو. هذا الانسبيريشن طبعا وهذا الاكسبيريشن. اجا المريض يتنفس هون في الانسبيريشن، بلش ياخذ الانسبيريشن بوقت في نهاية الانسبيريشن، بلش ياخذ هون في وقت الاكسبيريشن، في نهاية الاكسبيريشن. هاي قصدي. تمام. فهون بيرتفع عندي البيك انسبيراتوري بريشر. طيب نحكي هسه عن البلاتو. هو البلاتو بريشر كمان. شو يعني؟ البلاتو بريشر
هو البرشر اللي بنقاس لما بتوقف الجهاز عن بامبنج الاير في اللنج. كمان ما فهمناه، لما بيصير في انسبيريشن كامل بوقف الجهاز هون لفترة من 5 ل10 ثواني عشان يحسب البرشر في الالفولاين في نهاية الانسبيريشن. هيك وضحت اكثر؟ وضحت اكثر. شو بيساوي هذا الاشي؟ بعطيني فكرة عن مرونة اللنج. عن الكومبلينس. اعطيني فكرة عن اللنج كومبلينس. تمام تمام. طيب اذا كان آلي شو بيعمل لي؟ بدلي انه الرئة رجد صلبة. ليش؟ ARDS fibrosis severe edema. واحد منهم. تمام تمام. طيب الديفرنت ما بينه وما بين البيك برشر شو بيعمل لي؟ اذا كان البريك برشر عالي والبلاتو نورمال معناته عندي المشكلة بالاير واي. اذا كان اثنيناتهم عاليين معناته المشكلة عندي بالالاستيستي. وصلت؟ هذا المهم عندي. طيب والنورمال له اقل من 30. النورمال للبيك برشر اقل من 35. تمام تمام. لحد هنا نمشي للي بعده. طبعا بستخدم تلفون فشوي يعني سامحوني لما نيجي نقلب السلايد. طيب نيجي ساعة على البي مين. شو البي مين؟ هو المين اير واي برشر. طيب كان فهمنا هو الافريج برشر في الريسبيراتوري سايكل كامل. بس طيب شو بيساوي هذا الاشي؟ هذا الاشي بعطيني فكرة عن التوتال اماونت برشر ان ذا الفولاي اللي بعطيها التوتال اماونت برشر اللي بتعرض إلها المريض من الجهاز. تمام تمام. طيب ليش مهمة؟ كل ما زادت راح يزيد لي الاكسجينيشن ان ذا بلد. طيب شو كمان؟ طيب اذا زادت كثير شو بيعمل لي؟ بيعمل لي بروبلم من هاي البروبلم. لو بلد بريشر، اوفر فنتيليشن، وفول تروما. مش بال تروما، فول تروما. طيب طيب متى بيرتفع؟ لما الاف اي او 2 يكون عالي والبيب عالي او الانسبيريشن طويل. تمام. وبحالات مثل الاي ار دي اس. طيب عندنا البي ماكس وهو الماكسيمم برشر ليميت. تمام. هو الماكسيمم برشر او اشي ثاني نقول اعلى برشر مسموح الجهاز يعطيه. بس ممنوع يتجاوز الجهاز هذا الحد، والحد انا بحدده طبعا. طيب اذا وصل الجهاز لهذا الحد وبده يحاول يطلع لاكثر مش راح يخلي الجهاز اصلا انه يقبل انه يكمل. بوقف طوالي الفلو. عشان شو ماله؟ عشان ما يصيرش عندي باروتروما او كولابس. كولابس بالاكسبيريشن، باروتروما في الانسبيريشن. طيب
قيمته طبيعية من 40 ل50. سنتيمتر H2O. انا بحبش يطلع عن 40 بدك الصراحة. طيب نيجي ساعات على الاو تو بي. شو الاو تي بي؟ طيب مش المفروض بعد ما يصير اكسبيريشن يرجع لبرشر في الرئة، في اللنج، في الالفولاي، في الالفولاي للزيرو، او يكون قريب من الزيرو. طيب اذا كان الاكسبيريشن مش كافي، هو الهواء الزيادة اللي بيضل داخل الالفولاي اكبر من البيب بكون. تمام. تمام. طيب اذا كان الاكسبيريشن مش كافي، فعندي مشكلة بالاكسبيريشن، شو ممكن يسبب لي عندي؟ شو بكون السبب؟ يا اما فعلا انا ضابط الاكسبيريشن قليل، يا اما عندي شو، عندي هايبر فنتيليشن. هايبر فنتيليشن، الريسبيراتوري ريت عنده عالي. تمام. او البرونكاي سيرا كونستريكشن. هذا الاشي بيعمل لي انه الهواء بيضل محبوس داخل الالفولاي، فبيعمل لي ضغط اخر ما عدا ضغط البيب، فبنسميه اوتو بيب فوق البيب بس. طيب ليش قليل او ليش خطير؟ بقلل لي عودة البرشر، عودة الدم الى القلب، بيعمل لي اير ترابينج. طيب كيف انا بدي اعالجه؟ قلل الريسبيراتوري ريت. شو كمان؟ طول الاكسبيريشن، قلل التيل فوليوم بس. طيب نيجي ساعات على الانسبيراتوري فلو ريت. هو الفلو تبع الاير بس اثناء الانسبيريشن بس، هذا هو. طبعا من انواعه سكوير، او شو بكون ديستريليريتنج. راح نحكي عنهم لقدام بشكل ادق بالفلو ويف. ديس ديسلريتنج. ديسلريتنج شو يعني؟ يعني انه بضل طالع، بعطي انسبيريشن بضغط عالي، وبعدين ببلش يقل اول باول تدريجي، وهذا الاشي هو افضل للاكسجينيشن. تمام. والنورمال له هو من 40 ل60. تمام. طيب الاكسبيراتوري فلوريت نفس الانسبيراتوري فلوريت، الفلو بالاكسبيراتوري. شو بنستخدمه لنكشف عن الاوبستراكشن واوتوبي. تمام. تمام. نيجي نحكي عن التايتل فوليوم. تايتل فوليوم انسبيريشن، تايتل فوليوم اكسبيريشن. التايتل فوليوم بشكل جنرال مقدارها من 5 ل 8 صح لتر، وبالانفنت من 4 ل 8 صح. صح. طبعا بالانفنت انا بحب يكون 350 مللتر، ما يطلعش عنه. تمام. تمام.
طبعا اذا زاد التايتل فوليوم بيصير عندي هايبر فنتيليشن، واذا قل بيصير هايبو فنتيليشن، واذا كان صار هايبر فنتيليشن ممكن يعمل لي باراتروما. تمام تمام. إيه. طيب نيجي هالساعات تشوف كاتب 10 على الاكسبيرد مينت فوليوم. شو ماله هذا؟ هو amount of the air، كمية الهواء اللي بتطلع من اللنج في الدقيقة الواحدة. هو amount of the air coming out of the lung in the 1 minute. شو تساوي respiratory rate ضرب تايتل فوليوم تبع الاكسبيريشن. تمام تمام. طيب طيب وكمان السبنتينوسلي مينت فوليوم. شو السبنتينوسلي مينت فوليوم؟ هو التوتال فوليوم اوف ذا اير تبع البيشنت اللي بتنفسه لحاله في خلال 1 مينت بدون مساعدة اي جهاز. بيش بيهمني السبونتينوس مينت فنتيليشن؟ بيهمني كثير بالويننج. تمام تمام. نيجي ساعات على التوتال ريسبيراتوري ريت. هو النمبر اوف ذا بريثنج في 1 مينت، معدل التنفس فيه دقيقة واحدة بس. طبعا هو بيشمل عن السبونتينوس بريثنج والمانداتوري بريثنج والاسيست بريث. قيمته الطبيعية معروف من 12 ل 20، صح؟ صح. طبعا كل ما زاد بيزيد الاسيدس، وكل ما قل بيزيد الكالوسيس، صح؟ طيب نيجي هالساعة على وين؟ على السبونتينيوس ريسبيراتوري ريت. شو ماله هذا؟ بقول لك هو النمبر اوف ذا بريثنج اوف ذا بيشنت، تبع نمبر البريثنج تبع البيشنت في دقيقة واحدة. عدد الانفاس اللي بيعملها البيشنت في 1 مينت. طيب وين ببين هذا؟ ببين بالسي باب، الباي باب، والاس اي ام في، السي ام في، الاس سي ام في سوري، وبرشراتهم طبعا. طيب اذا كان عالي معناته في جهد زيادة، واذا كان قليل معناته المريض غير مستعد للويننج. تمام. هاي شوية مؤشرات للويننج. طيب نيجي كمان وين نروح على التايم انسبيريشن، تايم اكسبيريشن، والاي ريشيو. معروفين النورمالي من 1 ل2. طبعا بحالات الاي ار دي اس انا بحطها من 1 ل1، بقلل. بحالات الازمة والسي او بي دي انا بزيد، بخليها 1 ل3، 1 ل4 عادي. تمام تمام. طيب نيجي هالساعة على الانسبيراتوري ريزيستنت. بقول لك هي الريزيستنت اللي بيواجهها الهواء في الانسبيريشن. طيب اذا كانت مرتفعة معناته في عندي بلوكد بالتيوب. تمام. او برونكوسبازم، او سكريشن. طيب نيجي نروح على الاكسبيراتوري ريزيستنت. نفس مبدأ الانسبيراتوري ريزيستنت بس بيكون بالاكسبيراتوري، واذا كان عالي معناته هذا عندي شو؟ في عندي سي او بي دي طوالي.